Hello, I will present to you lecture of peripheral. Objective of this lecture is to approach to neuropathy, causes of neuropathy, diagnosis and treatment of Guillain-Barré syndrome, diagnosis and treatment of chronic inflammatory demyelinating polyneuropathy, and diabetic neuropathy. Peripheral neuropathy. Peripheral nerves are composed of sensory, motor and autonomic elements. إذن الحقيقة الأولى لازم تعرفها بأنه peripheral nerve يتكون من sensory components, motor components, autonomic elements also. فإذا هذا اللي لازم تعرفه. أكو nerves ممكن sensory بس، أكو nerve motor بس، أكو لا مشترك sensory وموتور، أكو لا sensory motor and autonomic أيضا. فيعتمد على type of nerve. Disease can affect cell body of neuron or its peripheral process, namely the axon of the encasing myelin sheath. شنو معنى هذا الكلام اللي بدي أحكيه؟ من أجل الرسم هسه راح أوضح لكم ايش أقصد الديزيز، وين ممكن يضرب لي السيل بادي، ممكن يضرب لي البريفرال، أو ممكن يضرب لي المايلين شيث ضمن البريفرال نيرف. أوكي؟ إذا أما السيل باديز أو بريفرال بروسيس تشمل أكسن ويغلفه مايلين، فكل واحدة من عندهم ممكن تنضرب وتسبب لي البريفرال neuropathy. Most peripheral nerves are mixed and contain sensory, motor as well as autonomic fibers مثل ما عرجنا بالبداية. Thus, peripheral nerve أو peripheral neuropathies can impair sensory, motor or autonomic function either singly or in combination. إذا peripheral neuropathy من يصير disease بالنيرف، أما إذا كان sensory فيسوي لي impairment للsensory أو impairment للموتور أو impairment للautonomic function. أما واحد من عندهم أو ممكن يكونون كلهم مجتمعات إذا هن بنيرف واحد ممكن ينضربن كلهن ويسبب لي sensory, motor and autonomic. هذا هو السيل بادي اللي هو anterior horn cell، تنقسم إلى ventral and dorsal. كل dorsal هو sensory، كل ventral هو motor. يتحدى يسوون السباينال نيرف. أكثر هذا هو الانتيريور هون سيل، هذا هو الدورزال. لو لاحظ هذا هو مقطع بالسباينال كورد شباب، هذا مقطع بالسباينال كورد، مقطع عرضي. هنا أنا شنو عندي الفنترال ريمايس أو الفنترال روت العفو. هنا أنا شو نسميه دورزال روت. الدورزال هو مسؤول عن السنسيشن، هذا السكن انشكيت انت او لامست شيء صار عندك سيجنال، انتقلت وين؟ انتقلت للدورسال روماي وبعدين صعدت راحت للبرين عن طريق السباينال كورد، التراكات الموجوده بالسباينال كورد. واذا تريد تسوي اي حركه ايضا من فوق ينزل لي عاز وينتقل بالفنترال ريماي واللي يروح للمصل ويسوي لي كونتراكشن للمصل. اذا لو نلاحظ هذا السباينال نيرف يحتوي سنسري ويحتوي شنو؟ موتور. هذا هو مقطع بالنيرف. سحبت النيرف اني كأن يكون اكزامبل مثلا ميديال نيرف او اولنر نيرف. لو نلاحظ النيرف ممن يتكون من غلاف خارجي نسميه ابينيوريوم، واكو عندي غلاف ايضا يحيط اخر نسميه بريفرال epithelial cells، واكو عندي اندونيوريوم. لو نلاحظ راح اسحب واحد من ذني، هذني كلهن بيمن بنفس النيرف. سحبت واحد من ذني، لو نلاحظ نشوف هذا هو النيورون. لو نلاحظه نشوف اكو اكسن داخلي اللي هو هذا بالرصاصي طوخ اكسن، واكو هذا الفاتح المايلين شيث. اذا اكسن يغطى encasing by myelin sheath. هذا هو السنسري وهذا هو الموتور. لاحظ هذا هو السنسري وهذا الموتور. هاي يسميها مايلين نودز، يسموها مايلين نودز.
طبعا لو نلاحظ احنا بهذا النيرف نفسه اكو سنسري واكو موتور، efferent و afferent، efferent and afferent. اذا هذا example of nerve، لاحظ تفاصيله موجودة بالرسم واضحة عندنا. بس الفكرة بأنه أريد أقول لكم بأنه النيرف الواحد ممكن يحتوي على sensory pathway و motor pathway. لو أجي أخذ أكثر details، هذا هو النيرف. لو نلاحظ النيرف ناخذ جزء من عدة النيورون نسميه، اليوم متكون من عدة نيورونز النيرف، اخذ جزء من عدة. لو اباوع الجزء، هذا السيل بادي وهذا الاكسون، راح اخذ اني جزء من التيل مالته او الاكسون مالته، واشوف شنو الاكسون. هذا هو الاكسون، بس لو الاحظ مغلف بشنو؟ بمايلين شيث، مغلف بمايلين شيث. لو نلاحظ احنا بنفس النيرف اكو فيزلز يسموها فازا نيرفورا. اوكي، هاي الفيزلز ممكن تنضرب وتسبب لي ايضا تلف بالنيرف، فيصير بيها obliteration للنيرف فيزل، يصير بيها inflammation ويسبب لي نيوروباثي ايضا. ليش دا اقول لك باوع هذا الديتيلز مال النيرف؟ لانه الديزيز ممكن يضرب لي الاكسون مال النيرف، وممكن يضرب لي المايلين مال النيرف، نسميها عملية demyelination، removal of the myelin. فمن يصير removal of the myelin due to demyelination process whatever the cause مالتها، راح يصير عندي شنو؟ يصير عندي loss بالسيجنال ترانسميشن، فتبدي تضعف السيجنال ترانسميشن خلال النيرف، فالنتيجة ايش يصير عندي؟ يصير عندي peripheral neuropathy. البريفرال نيوروباثي إلى عدة مسميات. لو نلاحظ المسمى الأول نسميه مونونيورايتس سمبلكس. مونونيورايتس سمبلكس من اسمه مونو، إذن هو أحادي، إذن هو single peripheral nerve. إذن مونو neuritis هو inflammation of the nerve simplex، فإذن involving of the single peripheral nerve نسميه مونونيورايتس simplex. هذا الترم يعني example، اجاك واحد مثلا ادى third nerve palsy، بس الثالث اللي يحرك العين تلقى ادى مثلا توسز جاي وما تتحرك العين مالته بالاتجاهات اللي يحركها الثيرد، هذا باقي الجسم كل شيء ما بيه، هذا نسميه مونونيورايتس simplex. ليش؟ لان single peripheral nerve involved. لا، إذا نجي للمصطلح الآخر نسميه مونونيورايتس مالتيبلكس. مونونيورايتس مالتيبلكس، إذن هو هم نيرف واحد انضرب بس عدة مكانات، مالتيبلكس. هنا نيرف واحد انضرب بس سمبلكس بمكان واحد فيسموه سمبلكس، بينما هنا عدة مكانات انضرب فنسميه مالتيبل. فإذا several individual nerves are affected usually at random non-contiguously. يعني شنو معناها؟ يعني انضرب مثلا الثيرد نيرف بالسي اللي هو ثيرد كرينيال نيرف اللي يزود الاوكيولار موفمنت، جزء من الاوكيولار موفمنت. بنفس الوقت صار المريض عنده مثلا wrist drop due to radial nerve involvement، فاذا ذني هن اكثر من واحد انضرب مالتيبلكس، بس هذني راندملي مو واحد بصف الاخ، مو نون كونتيجوس، مو واحد بصف الاخ، فلذلك هذني يسموهن مونونيورايتس مالتيبلكس. بينما كلمة polyneuropathy denote a disorder in which function of numerous peripheral nerve is affected at the same time. This leads to predominantly distal and symmetrical deficit with loss of tender reflexes except when small fiber are selectively involved. شنو معنى هذا الكلام؟ معناها البولي من اسمه هو عدة نيرفات ينضربن، وذن العدة نيرفات at the same time okay يبدأ distally ويصعدن عادة proximally، وعادة يكون وياهن loss of tendon reflexes. يعني شنو معنى؟ يعني كل النيرفات تقريبا البريفرال ينضربن بنفس الوقت
ويبدي عملية البروسيس تبدي يسميها بولي نيوروباثي. هاي الإيد تنضرب، هاي الإيد تنضرب، الرجل اليمنى تنضرب، الرجل اليسرى تنضرب at the same side. فيبدأ المريض يحس بخدر، بدأ المريض يحس بضعف بإيديه برجليه، سواء إذا كان تايب مال نيوروباثي سنسر راح يحس بخدر فقط مثل بالديابيتس، أو إذا كان موتور مثل جولينبري راح يحس بضعف بإيده ورجليه، فنسميها بولي نيوروباثي. How to approach to neuropathic disorders، يعني شلون انت هسه تشخص المريض عنده نيوروباثي. لازم اكو اسئله ببالك تحطها حتى تعرف which type هذا وشنو السبب مالته. Number 1 is it motor, sensory, autonomic or combinations؟ هل المريض قال لك بس ضعف صار عندي بايدي ورجلي، اذا هذا عندك موتور. قال لك بس خدر صار عندي بايدي ورجلي بدون ضعف، اذا هذا سنسري. قال لك لا دكتور قمت اعرق او من اوقف راسا اوقع، اذا هذا اوتونوميك. او لا كلهم بي، اذا هذا شنو كومبينيشن. او بس موتور وسنسري ايضا كومبينيشن. is it focal, symmetrical or asymmetrical؟ يعني هل مثلا بس الايد اليمنى بس الكف مالته ضعف، هذا فوكال. لا ايديه ورجليه ضعفا اثنيناتهن بالجهتين، هذا لا سيمتريكال. او لا ضعفت ايده اليمنى مثلا ورجله اليسرى، او بس ايده اليمنى ورجله اليمنى، هذا يكون شنو عندي اسيمتريكال. طبعا بالبرفرال نيوروباثي عاده ما نشوف احنا ايد ورجل فقط، لا بنشوفنا ايد ورجل ضعفت بنفس السايد، هذا نروح toward what toward brain lesion سواء vascular او demyelination. اوكي بس اذا لقينا مثلا asymmetrical، مثلا هاي الايد اليمنى والكف والفوت الايسر، لا هاي الحاله نسميها هذا asymmetrical involvement، او جهه اكثر من جهه asymmetrical involvement. عاده البولينيوروباثي يكون عندي symmetrical. Is it acute days to 4 weeks, subacute 4 to 8 weeks or chronic أكثر من 8 weeks؟ هل العملية صارت دكتور أنا خلال 3 أيام بدأ عندي الضعف؟ إذا هذا خلال أيام صار، هاي acute process. لا دكتور أنا صار لي تقريبا 4 أسابيع 6 أسابيع هيجي بدت تضعف إيدي من أول أسبوع، بعدين أسبوع ورا أسبوع ورا أسبوع بدت تضعف أكثر إيدي ورجلي، إذن هذا سب أكيوت. لا كرونيك لا دكتور أنا صار لي تقريبا شهر بدت تضعف إيدي شوية شوية خلال هذا الشهر والشهر الورا. إذن هاي راح يقول لي أكيوت، مثلا يقول ينبري. سب أكيوت لا هذا راح يتحول إلى CITB هو، أو كرونيك صار له سنين مثلا، نقول هذا hereditary factor. فإذا هذا راح يلعب دور بأنه what's the cause of this neuropathy according to time. Is there evidence for hereditary neuropathy؟ يقول لك دكتور أنا هاي رجلي بدأت تضعف ودا تشوفها بدأت تتقوس وتضعف وبادي عندها ويست، بادي تشوفها أنت بادي عندها ويستينج. من تسأل تقول له عندك أحد بالعائلة؟ يقول لك إيه دكتور أخوي هم نفس الشيء، ابن عمي هم نفس الشيء، عمي هيك عنده، والدي هيك عنده. إذا هذا hereditary neuropathy. hereditary neuropathy example عندنا نسميه Charcot-Marie Tooth disease اللي هو واحد من hereditary الكومن neuropathy اللي موجودة نشوفها عند some population. Are there any associated medical condition like DM, cancer, autoimmune, connective tissue؟ يعني خلال انت مدى تاخذ الهيستوري تسأله تقول له عندك سكر؟ يقول لك اي دكتور عندي سكر. ده تسأل بالهيستوري اكتشفت بانه عنده هو هيستوري اوف CA وعلى كيموثيرابي وصار له فتره، اذا ممكن هذا ريليتد للنيوروباثي للكانسر او للدراجز اللي موجوده يستخدمها خلال الكانسر. اوتو اميون لا هو عنده جزء من اوتو اميون ديزيز او كونكتيف تيشو ديزيز، مثلا هو عنده روماتويد ارثرايتس بالاصل وبدا عنده النيوروباثي، وهاي اكوريليشن اكوريليشن طبعا اوتو اميون هذا يعتبر. دراج هيستوري مثل ما قلنا مثلا هو عنده كانسر ودا ياخذ كيموثيرابي، اذا هذا دراج انديوس بريفرال نيوروباثي دائما نشوفه بالكيموثيرابي
induce peripheral neuropathy. جماعة الليوكيميا أو اللي solid tumors اللي ياخذون كيموثيرابي certain chemotherapy ممكن تسبب لي peripheral neuropathy. إذن كان هذا هو approach to neuropathy. Now we discuss causes of peripheral neuropathy. عندنا causes of peripheral neuropathy عدة كوزات وهي راح نحكيها بالتسلسل. أول شيء هو راح نشوفه أنت هو idiopathic inflammatory neuropathy. الإيديوباثيك inflammatory neuropathy هو ينقسم إلى acute وchronic. acute وchronic. فإذا الأكيوت إيديوباثيك بولينيوروباثي نسميه جوليان باري سندروم. ذولا عالمين جوليان and باري هم اللي اكتشفوا هذا المرض فسمي باسمهم. والاسم الثاني هو acute inflammatory demyelinating polyneuropathy حنحكي عن تفاصيله بالمحاضرة. بينما إذا كان كرونيك نسميه chronic inflammatory demyelinating polyneuropathy مختصرة CIDP جاية من chronic inflammatory demyelinating polyneuropathy. metabolic and nutritional neuropathy diabetes hypothyroidism فيتامين B12 deficiency. إذا بالإيديوباثي راح نشوف ذني بس بالميتابوليك أكثر واحد تشوفه هو شنو هو الديابيتس وأكثر واحد هو حقيقة بالبريفرال نيوروباثي كله هو الديابيتس induced بريفرال نيوروباثي خاصة هو السنسري نيوروباثي. hypothyroidism ممكن يسبب لي نيوروباثي yes. فيتامين B12 deficiency ممكن يسبب لي نيوروباثي yes. إذا السبب الثاني بعد الإيديوباثيك أول واحد السبب الثاني هو الميتابوليك أند نيوتريشنال نيوروباثي. هنا شباب أنا مقسمة مو على أساس الأكثرية لا لو تجي الأكثرية هو شنو هو الديابيتك بالمجتمع بس هنا قسمناه حسب التكست يقسم إيديوباثيك والميتابوليك أند نيوتريشنال نيوروباثيز. connective and granulomatous neuropathy يعني إذا واحد أدى العفو infective and granulomatous neuropathy إذا واحد أدى infection مثل AIDS, leprosy, diphtheria, sarcoidosis, sepsis ممكن أيضا تنتج عنها neuropathy. السبب مالته هو شنو؟ واحد أدى AIDS وشفت neuropathy هو AIDS related neuropathy هاي يكون. vasculitic neuropathies example polyarthritis nodosa rheumatoid arthritis SLE. إذا واحد من الأسباب اللي ممكن تسبب neuropathy هي شنو vasculitis. neoplastic and paraproteinemic neuropathies أما يسوي compression and filtration by tumor يعني إذا واحد عنده tumor كان يكون بانكوت tumor باللانج راح يضغط لي وين يضغط لي على النيرفات الفوقا اللي هي تنزل من البريكيال بلاكسس فيسبب لي أيضا wasting بالهاند فنسميه بانكوت tumor اللي هو compression بانكوت syndrome. paraneoplastic syndrome لا تعرفون انتو اكو certain تيومر يفرز يصير عنده بارانيوبلاستيك سندروم فالمناعة تبدي تتكون ضد هذا التيومر ويصير عندي بارانيوبلاستيك سندروم بالنتيجة يضرب لي النيرف فنسميها بارانيوبلاستيك. بارابروتينيميك أيضا بارابروتينيميك مثل مالتيبل مايلوما أيضا تأذي لي النيرفز فينتج عنها peripheral neuropathy. إذا لو نلاحظ النيوبلاستيك and parabrotinemic neuropathy أما compression filtrative أو paraneoplastic syndrome أو هي certain parabrotinemia يسبب لي ليجن بالنيرف. إذا هذا السبب السادس للنيوروباثي. drug الكهول and toxin induced neuropathy يعني أدي example من الدراجات يسبب بايريدوكسين مترونيدازول دابسون ايزونيازين كلهم ذني ممكن يسبب لي نيوروباثيز. اوكي نيوروباثيز. example of toxin ادي اورجانوفوسفورس اورجانوفوسفيت. هذا الاورجانوفوسفيت واحد من الاسباب اللي يسبب لي شنو النيوروباثي. اورجانوفوسفيت يستخدمون المزارعين اثناء رش المحاصيل فممكن يسبب لي اورجانوفوسفورس بويزنينج ويسبب لي بالنتيجه نيوروباثي أو بالسوسايدال اتمتس إذا موجودة مبيدات حشرية ويشربها أحد كسوسايد فأيضا ممكن إذا ينجو يسبب لي نيوروباثيز. heavy metals lead thallium arsenic يعني صار فترة من الفترات عندنا صار فد بويزنينج موجود اللي هو ثاليوم كان تيررز حقيقة
اللي هي جزء من العمليات الإرهابية اللي صارت، قام يعطون ثاليوم، وهذا الثاليوم أدى إلى إصابة هواي كثير خاصة الناس اللي تعرضت لهذا الثاليوم، وكانوا يجونا painful neuropathy حقيقة. من سوينا السكرين لقينا ثاليوم توكسيسيتي عندهم، وفشي كان مزعج جدا، لأنه ممكن يسبب إلى fatal هذا الثاليوم إذا ما تلحق عليه. lead poisoning أيضا يسبب لي مونونيورايتس simplex أو multiplex، وارسنك أيضا يسبب لي هذا. lead poisoning يعني هواية من الذول اللي يشتغلون بالمصانع اللي بيها الليد، أو ذول اللي كان فترة من فترات الباتريات مال السيارات ياخذون يكسرون بها الليد، فيبدون عندهم نيوروباثي. ميتال هيريديتاري نيوروباثي مثل ما قلنا، إذا واحد عنده بالعائلة مثل فريدريخ أتاكسيا، تشاركوت ماريتوث، بروفيريا، ذني ممكن نشوف التشاركوت ماريتوث موجود واي كيسات شايفين، اللي هم بالعائلة يبدي هذا الجين، وهذا يسبب طبعا سببه هو جينيتيك، فتبدي ضمور يصير بالعصب، فنسميه تشاركوت ماريتوث ديزيز. كومبرسيف نيوروباثي، كاربل تانل سندروم، كلكم تعرفون الكاربل تانل، وهواية من أمهاتكم أو عماتكم أو خالاتكم ممكن تقول لك إيديا تخدر بالليل وتنمل تشوف إيديا، هذا هو الكاربل تانل سندروم ممكن يكون، فهو نتيجة كومبرسيف على النيرف صاير. إذن هذا هو كان استعراض علما للcauses of peripheral neuropathy. idiopathic inflammatory neuropathy، راح ناخذ أول موضوع بهم هو idiopathic، اللي هو يتقسم إلى acute وchronic. راح ناخذ acute idiopathic polyneuropathy اسمه جوليان-بيري syndrome. هذا السندروم راح ناخذه لأنه أنت معرض بأنه تشوفه بالطوارئ، هو critical disease، فلازم تعرف شلون تتعامل وياه. مختصرة GBS من Guillain-Barré syndrome is an acute or subacute polyneuropathy that can follow minor infective illness, vaccination, surgical procedures, or may occur without obvious precipitants. إذن هو حقيقة مرض مناعي autoimmune disease. أوكي، يصير شو وقت من واحد يصير عنده مثلا flu like illness، أو ناس تأخذ vaccination، أو بعد surgical procedure، أو ممكن لا يقول لك كل شيء ما عندي أنا دكتور، ما مسوي أي شيء، لا مسوي عملية، لا صار عندي infection، لا صار عندي diarrhea، لا صار عندي أي شيء. إذن هذا الأشياء ممكن تسوي flare up بالimmunity هي حقيقة، والنتيجة هي أن الimmunity تضرب النيرف مثل ما سأجي أشرحها. Clinical and epidemiological evidence suggests an association with preceding infections such as Campylobacter jejuni. هواية من المرضى وجدوا بأنه عندهم هو preceded infection by Campylobacter jejuni، أو cytomegalovirus، أو mycoplasma pneumonia، أو Epstein-Barr virus، etc. من الانفكشن، بس مو شرط بأنه 100% لازم موجود الانفكشن حتى يصير عندي flare up بالimmunity. يعني مثل ما قلنا sometimes يقول لك ما عندي أي شيء المريض، بس إجا هو عنده upper or lower limb weakness وبادي عنده الديزيز. Its precise cause is unclear, but it's appeared to have on immunogenic basis أو immunological basis. يعتقد هو immune basis. Okay. Both demyelination and axonal form have been recognized. يضرب المايلين فيؤدي إلى demyelination process، وممكن يضرب الأكسون الاميونيتي فيسبب لي axonal degeneration. With distinctive clinical and electrophysiological feature, the demyelination form is more common. من أخذنا statistic وجدنا بأنه demyelination form هو الأكثر. شلون هذا نعرف على demyelination؟ بالتخطيط بالEMG nerve conduction study راح نعرف هذا demyelination لو axonal degeneration. فمن تسوي التخطيط أكثريتهم هو شو يطرقون demyelination. لو نلاحظ هذا هنا سوري عندي خطأ مطبعي، كان نيرف ان جوليان-بيري، فأرجو بأنه من يمكنكم تغيروها بالمحاضرة الكتابية إلى جوليان-بيري. هذا هو النورمال نيرف، هذا هو النورمال نيرف فت رسم. شنو النورمال نيرف؟ هذا الأكسون الطوخ، وهذا المايلين اللي هو الخارجي.
يغلف به. تجي الاميونيتي تي سيل ليمفوسايتس تضرب المايلين، شوف سوي ديمالينيشن، تخرمه وتقشره، فيصير عندي عملية الديمالينيشن. هاي الديمالينيشن هي اللي تسبب لي الديزيز. ليش؟ لأنه المايلين يسرع لي من انتقال السيجنال سوري، فمن يروح المايلين السيجنال شبيها راح تبدي تضعف ويسبب لي الجوليان باري. clinical features، شلون انت تشخص الجوليان باري ديزيز؟ حقيقة اكو diagnostic criteria for جوليان باري. يعني شو الدايجنوستيك؟ انت جاك للطوارئ، واحد شلون تقول عليه هذا جوليان باري؟ لازم اكو عندك نمبر 1 required for diagnosis، يعني اشياء لازم موجودة حتى اقولها، اللي هي شنو هي؟ 1 progressive weakness of more than one limb. اذا لازم عنده ضعف باكثر من one limb، يعني مو يجيك واحد بس ايده ضعيفة والثلاث اطراف البقية ما بيهن شيء تقول عليه جوليان باري، لا، لازم جايك اكثر من one limbs. كان يكون رجليه اثنيناتهن بادياتي ضعفا. اوكي، فهذا بهاي الحالة ممكن هذا بداية اعلان اوف جوليان باري، او ايديناته اثنيناتهن بدني ضعفا، هذا ايضا اعلان للجوليان باري ممكن يكون. من تجي تفحص تلقى عنده ديستال ارفلكسيا، يعني تفحص الانكل ريفلكسز ما تلقاها، with proximal areflexia or hyporeflexia. تجي تفحص بروكسيمال كأن الني تلقاها ضعيفة أو أيضا ما موجودة، ممكن يكون عنده. أو بالأبر ليمز أيضا تلقى distal areflexia وبروكسيمال ممكن hyporeflexia. هاي required حتى نقول جوليان باري لازم عندنا ذني الثنين. بينما supportive اللي تعزز بأنه من الجوليان باري progressive for up to 4 weeks، يعني الديزيز بدأ يصير بروجريش. دكتور بدأ عندي قبل يومين وانت دا تفحصه بعد الديزيز، او اجاك صار الاسبوع دكتور وانت دا تفحصه الديزيز دا يزيد قد يوم ورا يوم. اذا بروجريس فور اب تو 4 ويكس، يبدي يتطور يوقف الحد الاربع اسابيع. بالاربع اسابيع الثانيه recovery beginning within 4 weeks after progression stop، من يوقف الاربع اسابيع الثانيه شبي recovery يبدي بي. relatively symmetrical deficits، يعني شنو هذا الحكي relatively symmetrical deficit؟ يعني انت من تجي تفحص تلقى الجهة اليمنى والجهة اليسرى تقريبا اثنيناتهم بيهم ضعف، مو تلقى جهة واحدة بيها ضعف وجهة واحدة ما بيها شيء. من تلقى جهة واحدة كان الجهة اليمنى بيها ضعف والجهة اليسرى ما بيها شيء، هذا unlikely to be جوليان باري. هذا ممكن يكون central cause بالبرين، كان يكون stroke او multiple sclerosis. اوكي، فلذلك relatively symmetrical deficit لازم يكون اليمنى واليسرى مساويات او اشبه ما يكون مساويات نسبيا. mild sensory involvement، السنسيشن ما يروح يحس المريض، او مرات قليل يحس بالخدر، يقول لك دا احس بخدر، بس من تجي تشك رجليه وايديه يحس بيها، لانه هو اكثر شيء موتور مو سنسوري. cranial nerves special 7 involved، من تجي تفحص cranial nerve ممكن تلقى عنده السابع، وعاده يكون bilateral السابع involved، فوجهه يبدي بصعوبة يحركه، أو تحس ضعف أكو بوجهه من تبدي يكشر سنونه أو يغمض عينه، خاصة من يغمض عينه ما يقدر يغمضهن بقوة. autonomic dysfunction، هذا الجوليان باري ممكن يضرب الأوتونوميك يعني سنتر، الأوتونوميك نيرفس سيستم، فيؤدي لي إلى ممكن براديكارديا، تاكيكارديا، بلاد بريشر لايبيليتي، صاعد نازل بلاد بريشر، فلذلك ممكن يضرب الأوتونوميك. و no fever at onset، لازم ما أدي فيفر. من أكو فيفر معناها أكو infection، والinfection ممكن هو السبب اللي يسبب لهذا الديزيز. فعادة يجوك فبراير يقول لك قبل 4 أيام كان أدي فيفر، كان أدي فلوانزا مثلا، أو كان أدي إسهال ممكن، بس at presentation يكونون no fever. من أكو فيفر يعني تخلي ببالك بأنه ممكن هذا مو جوليان باري. ذن النقاط شباب الداحكين هن سبورتيف، يعني مو إلا موجودات 100%، ذن لازم موجودات، ذن مو إلا تلقى مثلا 2 3 من عندهن، sometimes بالتبيكال تلقاهن كلهم موجودات ممكن يكون. فلذلك هاي سبورتيف للدايجنوزز. بعد شنو السبورتيف؟ increase CSF protein after 1 week،
يعني من نسوي له CSF نلقى البروتين مالته عالي، ومن نسوي للCSF نلقى الوايت بي سي كاونت أقل من 10. أقل من 10. هاي شنو معناها؟ معناها اكو عندي اني ديمالينيشن، فلذلك هذا الديمالينيشن من يتقشر المايلين يسبب لي شنو؟ انكريز بروتين. بينما ما عندي انفكشن السيل ما تصعد هوايه، اقل من 10. بينما اذا لقيت اني اكثر من 10 هذا معناها شنو؟ معناها اكو عندي اني طبعا 10 اقل من 10 باللتر. اوكي، ف يعني احنا لو بالديسيلتر نحسبها فتكون عاده اقل من 100 بالديسيلتر تكون. اوكي، فهاي السي اس اف وايت بلاد سيل المفروض تكون قليله. هاي العمليه نسميها سايتو البومينو ديسوشيشن. يعني شنو سايتو البومينو ديسوشيشن؟ يعني السيل قليله او نورمال والبروتين يرتفع. بينما عندنا بالانفكشن، اذا عندنا انفكشن ديو تو بكتيريا شو يصير عنده؟ يصير عندي انكريز بالبروتين وانكريز بالسيل. Nerve conduction study show slowing or block by several weeks. بعد ما نسوي له احنا نيرف كوندكشن ستدي عادة نسوي بالاسبوع الثاني او بعد ما يكمل الاسبوع الاول نسوي نيرف كوندكشن ستدي نلقى سلوينج اور بلوك. راح يصير سلوينج بالبداية الصورة ما واضحة تطلع لك، بس تنتظر وتسوي تشوف سلوينج اور بلوك بالنيرف، يعني بلوك بالترانسميشن اوف سيجنال. against diagnosis شو وقت اقول هذا مو جوليان-بيري؟ markedly asymmetrical weakness مثل ما قلت بأنه إجاك هو الجهة اليمنى مضروبة بس الجهة اليسرى ما بيها شيء، طبيعية ما بيها أي ضعف، هذا unlikely to be Guillain-Barré. هذا تفكر شيء آخر مثل ما قلنا كان يكون بالبرين الليجن. bowel or bladder dysfunction at onset or persistent. عادة Guillain-Barré ما ينضرب عندي السفنكتر، يعني يبقى مسيطر على إدراره، يبقى مسيطر على خروجه، بس من يجيك واحد يقول لك مدى يطلع ادرار، محصور ادرار، او مدى يحس بادراره، او هو ما يعرف بانه من تجي تسوي بالبيشن تلقى البلادر صاعده لي فوق وفل، هذا تفكر بسباينال كورد اكثر مما تفكر بيه من بالجوليان-باري. CSF وايت سيل كاونت اكثر من 50 باعوني، اذا لقيناها اكثر من 50 نفكر بيه من ممكن هذا انفكشن. اوكي، فعاده هي تكون ادي اقل من ال50 الوايت سيل كاونت، وصلت 100 توصل عندي حالة انذار، بس عادة هي ما تعبر 50 المفروض. فإذا هاي الحالة نقول عليها هذا انفكشن مو Guillain-Barré syndrome، أو لقينا بيها نيوتروفيل بوليمورفونيوكليوس كاونت أكثر من 0. إذا لقيت كم وحدة نيوتروفيل إذا هاي عملية سبسس، عملية انفكشن، هذا مو ليمفوسايتس، لا هذا نيوتروفيل. فإذا لقيت أنا نيوتروفيل معناها هاي سبسس، وإذا لقيت حتى لو بس ليمفوسايت وأكثر من 50 أدق جلس أو ناقوس أقول هذا ممكن يكون مو Guillain-Barré، لأن هاي السيل كلش عالي عندي. well demarcated sensor level. شنو well demarcated sensor level؟ يعني معناها من أجي أفحص أني يقول لي مدى أحس برجلي، ما أحس برجلي، أوصل مثلا للإمبلايكس يبدي يحس، إذا هذا أكو sensory level حد الإمبلايكس، هذا مو peripheral nerve مثل ما أخذنا بالintroduction، محاضرات الintroduction، هذا هو spinal cord. إذا this is against diagnosis. excluded diagnosis يجيك واحد يقول لك دكتور أنا عندي بس خدر، كل شيء ما بي بس خدر، ماكو أي weakness، هذا مو Guillain-Barré معناها، لأنه بس خدر معناها لازم أدي موتور حتى أقول عليه Guillain-Barré. investigative studies. شو اسوي انفستيجيشن انا حتى اعزز الدايجنوزز مالتي؟ مثل ما قلت لكم تسوون CSF، بس تحاولون تاخرون CSF بعد اسبوع حتى تاكدون بانه this is acusito albuminal dissociation. طبعا انت clinical base من حققت الكرايتيريا بالبدايه هي كافي، مو شرط انت تحتاج CSF هو just to confirm diagnosis، تقدر تسوي بعدين وتقدر ما تسوي، مو الا 100%. اذا انت عندك نير كوندكشن ستدي وكلينيكال كرايتيريا طلعت عندك فانت تمشي على كلينيكال كرايتيريا، بس هاي الانفستيجيشن هي سبورتيف تو يور دايجنوزس. فنسوي CSF نلقى الابنورماليتي شنو بي؟ انكريز بروتين ونورمال سيل، انكريز بروتين نورمال سيل، فيسموه سايتو البومينو ديسوشيشن. اوكي، هاي ما تلقاها اول اسبوع، فعلى الاسبوع الثاني يلا تبدا تسويها. والكتيوفيزيولوجيكال ستدي
reveal markedly slowing of motor and sensory conduction velocity. من انت تسوي EMG nerve conduction study تلقى انت عندك قل يعني weakness بالsignal transmission ويقل الترانسميشن مال السيجنال، فتعرف بأنه أنت عندك ممكن demyelination process صاير. treatment. what's the treatment؟ احنا مثل ما قلنا بأنه هو assumed or presumed الثيوري هي autoimmune. ليعزز لي هاي الثيوري autoimmune أنا أدي فد بروسس دا تصير سريعة، أكو immunity دا يصير عندها flare up دا تهيج هاي الاميونيتي، تضرب شنو؟ تضرب النيرف. شو تسوي بالنيرف؟ تقشره. أنا أريد أمنع هاي البروسس، أمنعها ما أخليها تستمر. إيش أسوي؟ أسوي عملية يسموها بلازما فاريسز. شنو هاي البلازما فاريسز أو البلازما اكسشينج؟ اكو ماشين موجودة، ماشين مال بلازما فاريسز. هاي الماشين تشبه الماشين اللي مال الدياليسيس مال الكلى الموجودة بالكلى. هاي الماشين شو اسوي؟ تربط بها كانيولا، تربط بالجسم، وانبوت واوتبوت. نطلع الدم يدخل بهذا الماشين، شو يسوي؟ يغسل هذا الدم، البلازما مال الدم يغسلها، يعزلها ويغسلها منين؟ من الانتي بودي، وبعدين نطلعها نرجعها للجسم. يعني احنا هي اكو انتي بودي موجوده بالجسم بالبلاط، شو نسوي؟ ندخله كانه بده ندخله بمخه، بده نخله، تطلع الانتي بودي الذبه برا وترجع الدم صافي بدون هاي الانتي بودي. طبعا راح يكون على حساب البومين هم ينفقد، فلازم تتعوض الالبومين. اوكي، من تسوي هذا الشيء؟ كل ما تسوي early انت راح تقلل time required for recovery and may decrease the likelihood of residual neurological deficit and need for ventilation. فتقلل بأنه فترة الريكفري، أيضا تقلل الريزيدوال ديفيسيت اللي يحصل نتيجة هذا الليجن اللي موجود، وتقلل أيضا النيد فور فنتيليشن، لأن هذول المرضى يحتاجون فنتيليشن. ممكن يكون ليش يحتاجون فنتيليشن؟ لأنه هذا المرض يصعد على النيرف اللي هي مسؤولة عن المصل اللي عن طريق يصير respiration، فلذلك respiratory muscle involved فتصير weeks، فيحتاج المريض ventilation ممكن يكون. اوكي، ايش قد الدوز مال البلازما فريسز؟ 40 to 50 مل بير كي جي، 40 الى 50 مل كل كي جي من الجسم، نحسبها هيجي الحساب مالتها تكون، وتكون ايش قد؟ لمدة 5 جلسات، 4 الى 5 جلسات. طبعا بين يوم ويوم جلسة مو يومية، بين يوم ويوم جلسة نسويها. ان شاء الله اراويكم اياها بالعملي، اراويكم البلازما فريسز. اذا ما حصلت فرصة بالخامس ان شاء الله بالسادس اراويكم بلازما فريسز. It's best institute early، مثل ما قلنا كل ما من وقت كل ما افضل، and it's indicated especially in patients with severe or rapidly progressive deficit or respiratory compromise. طبعا هو اكو ديزيز ممكن اكو مايلد فورم ووحده يروح كم يوم ويصير زين، هذا ممكن ما يحتاج بلازما فريسز. بس اذا شفت المريض لا اكو بروجريس وسيفير بادي، لا كل ما تودي لي بلازما فريسز من وقت كل ما افضل. الاوبشن الثاني هو IVIG انترافينوس اميونوجلوبولين. شنو الانترافينوس اميونوجلوبولين؟ هاي ماده الاميونوجلوبولين من راح نحقنها بالجسم، فعن طريق البلد نعطيها IV، فلذلك راح شو تسوي؟ راح تعشق لي ويا هذا الانتي بودي، من تعشق ويا الانتي بودي تخليه انيرت بعد ما يروح للريسبترات وما يقدر يشتغل، واكسكريتد خارج الجسم، حال اي شيء انيرت ما استفاد من الجسم. فلذلك هذا الاي في انترافينوس اميونوجلوبولين هي هاي الفكره مالته، بانه يسد الانتي بودي حتى يمنعه يروح من للريسبترز النيرف. ف 400 ملغ بير كي جي بير داي هاي الدوز مالتها، 400 ملغ لكل كي جي من البودي باليوم الواحد لمده 5 ايام consecutive days. هذا تقدر تعطيه يوم ورا يوم الجرعه مالته. طبعا هو بالاستدي equally effective اوكي للبلازما فريسز، و بريفير يفضل اذا كان المريض عنده كارديو فاسكولار انستابيليتي. وبالتشلدرن تعرفون يعني ما نقدر نسوي بلازما فريسز بسهوله، يعني نسحب دم ونعطي، لان الفوليوم مال الدم هو اصلا عنده قليل،
فيفضل نعطي IVIG. وإذا المريض كان عنده cardiac instability يفضل نعطي IVIG. Okay. The two therapies are not additive no rule for steroid. يعني هذا الاثنين مو انت تقول خل اسوي بلازما فريسز واعطي IVIG، لا، ماكو واحد يضاف على الاخر، واحده من لو بلازما فريسز لو IVIG انترافينوس immunoglobulin اقصد به IVIG. اوكي. اكو رول للستيرويد بالجوليانبري؟ لا شباب، ماكو رول للستيرويد. كل المحاولات بانه من نعطي ستيرويد ما فادت، لانه عمليه اكيوت لحد الان ما نعرف ليش من نعطي ستيرويد ما يستفاد المريض، بينما بالبلازما فريسز بالانترافينوس هيموجلوبين دا يستفاد المريض، مع العلم ان اثنيناتهم يشتغلون على الاميونيتي، هذا على الاميونيتي وهذا على الاميونيتي، بس وجدوا بانه الستيرويد يتاخر بالشغل مالته ممكن، فما يفيدنا بالايرلي ستيج. اوكي. In the worsening phase of the Guillain-Barré, most patients required monitoring in a critical care setting with particular attention to. يعني هو هذا حقيقة مرض، شوف أنت المريض بدأ ما يحرك إيديه ورجليه، تجي ورا كم ساعة يزايد عنده هذا الشيء، فأنت تخاف من تخاف من إنه لا يوصل للريسبيراتوري مسلز، فهذا كلش مهم بأنه أنت تتابع الفيتال كاباسيتي. عن طريق شنو تتابع؟ عن طريق البولمونري فانكشن تيست، بتسوي له فورس فيتال كاباسيتي. إذا عندك ما عندك pulmonary function test وانت بالردها قاعد، تقول له اخذ نفس، ياخذ نفس عميق، وبالزفير مالت النفس يحسب من 1 ل20. فإذا ما وصل لحساب 1 ل20 فهذا معناها المريض critical وبادي عنده respiratory muscle involved. اوكي. heart rhythm ايضا تابعه، لانه قلنا يسوي autonomic instability، فممكن يضرب لي الاوتونوميك نيرفس سيستم، فيسبب لي براديكارديا او تاكيكارديا، واكو بهم هواي نلقى sudden death ممكن يصير، فهذا sudden death due to what براديكارديا. فانت اذا شفت عنده autonomic instability هذا يحتاج له monitoring close monitoring. blood pressure ايضا liability يصير عندهم hypertension hypotension. من ضمن الاشياء اللي لازم انت تبديها ايضا نيوتريشن للبيشنت، تبدي له اذا كان عنده بادي ديسفيجيا تشكل له انجي تيوب. مريض قاعد بالفراش ونايم بالفراش العفو ما يتحرك، فهو عرضه يكون علما للدي في تي، يعني ديب فينا ثرومبوسيس، فتعطي يعني ثرومبوسيس بروفيلاكسيس هيبرين اند كومبرسيف ستوك. فاذا الدي في تي بروفيلاكسيس اللي هي الهيبرين او الكومبرسيف ستوك، يعني جواريب ضاغطة تصير compressive stock. cardiovascular status monitoring and chest physiotherapy، مثل ما قلنا cardiovascular status لازم نسوي لها monitoring، و chest physiotherapy أيضا لازم نسوي له إذا بدأ عنده difficulty بمن بالريسبيراتوري. من يصير difficulty بالريسبيراتوري هذا معناها المريض يحتاج ventilator، لا تتأخر بالفنتليتر، رأسا cold الRCU وقولهم أنا عندي مريض جوليان-باري ويحتاج فنتليتر، هم مباشرة راح يجوك ويشكلوا لك الانتوبيشن وينقلوه على المونيتورينج، لأنه هذا من ينقلوه على المونيتورينج راح يعبر هاي المرحلة ويرجع طبيعي المريض كأنه شيئا لم يكن، يرجع لك إنسان عادي ورا ما يروح الديزيز بروسيس كلها ويرجع المايلين يصير ريمالينيشن. إذن هي شنو؟ هي ريفرسبل بروسيس، هسه راح نجيها، هي ريفرسبل بروسيس، فلذلك أنت راح تنقل مريض من موت إذا أفتى بدون RCU وأفتى بأنه يوصل الديزيز للريسبيراتوري ويسوي له death due to respiratory muscle involvement. okay. 30% patient Guillain-Barré require ventilator assistant، لو تلاحظون رقم عالي مو قليل، ثلثهم يحتاجون ممكن respiratory ventilator. prognosis and recovery 70 إلى 75% of patient recover completely، يعني 75% complete recover حتى بدون deficit، كل شيء ما بيطلع. 25% left with mild neurological deficit، فشي قليل يبقى عندهم، كان يكون mild foot weakness يكون عندهم. اوكي. بس هو البقية يعني اوكي، حرك ايده حرك رجليه يقوم يمشي ما بيشي. 5% داي، فقط 5% داي من respiratory involvement and autonomic. اوكي. اذا الداينج جت 5%، هاي هي الداينج، و95% هو يمكن يرجع لك
recover سواء with deficit أو سواء without deficit. فلذلك please pay attention with patient Guillain-Barré لأنه يرجع لك المريض طبيعي مثل ما كان قبل لا ينصاب بالديزيز، وإذا neglected وقفته ممكن death يصير. هذا بالنسبة للجوليان-باري. أجي لل other form. الجوليان-باري هو acute كان. أجي إلى الكرونيك، نسميه chronic inflammatory demyelinating polyneuropathy أو مختصرة يسموه CIDP is distinguished from Guillain-Barré by its chronic course. هو يشبه الجوليان-باري بس هذا شنو يبدي بchronic form. Onset is usually gradual over few months or longer, but in a few cases the initial attack is indistinguishable from that of Guillain-Barré syndrome. An acute onset from CIDP should be considered when Guillain-Barré deteriorated more than 9 weeks after the onset or relapse at least 3 times. يعني أفكم من الكلام هسه هذا الحكيته، هذا خل أفهمكم شنو معنى دا أحكي يعني أو هذا القراءته. يقول Guillain-Barré هو acute بس السي اي دي بي لا كرونيك. يعني مثلا يجيك مريض يقول لك دكتور أني بديت أحس بخدر بإيدي ورجلي وبدت تضعف إيدي ورجلي، صار لها أكثر من شهر، صار لها أكثر من شهرين، صار لها أكثر من 3 أشهر. من تجي أنت تفحصها تلقى صحيح أكو عدة ويكنس وأكو عدة ويستنج بادي. إذن هذا مو أكيوت، هذا شنو سب أكيوت كرونيك صار. أوكي إذن كرونيك فورم فسميته شنو chronic inflammatory demyelinating. بس يقول لك sometimes هذا يبدي acute الكرونيك فورم يشبه الجوليان-باري يبدي acute، فأنت تعالج على معالجة acute بس بعدين بمرور الأسابيع تلقى هذا المريض لا بدأ هو صحيح الضعف أدى سريع بس بدأ أدى يستمر الضعف عبر الشهر وبعد دا يضعف أدى يصير wasting. إذن هذا شنو؟ هذا يكون chronic اعتبرناه مو acute. صح بدايته acute بس هو نهايته صارت بدأ يتطور أكثر وأكثر. أوكي بعض المرات يسموه acute onset العفو يكون deteriorated أكثر من جد من 9 أسابيع. يعني احنا عندنا لو تلاحظون بالمحاضرة بالزايدات قبلها مال الجوليان-باري قلنا بعد 4 أسابيع يبدأ الريكفري، وال4 أسابيع الثانية يبدي المفروض بعد يوقف المريض يوقف الديزيز خلاص. من استمر الديزيز بعد 8 أسابيع يعني 4 أسابيع و4 أسابيع 8 أسابيع صار هذا كرونيك فورم. يعني عبرت 8 أسابيع وصلنا 9 أسابيع وبعد المريض دا يصير أدى شنو؟ دا يصير أدى ويكنس وويستنج دا يزيد. إذن هذا معناها كرونيك فورم. أوكي في بعض الكتب شو يقولون؟ يقولون إذا هو صار أكيوت جوليان-باري عادة الجوليان-باري rarely يكون بيريلابس، يعني ما يصير ريكفري فول ما يصير بيريلابس. بس إذا صار عندك في البرزنتيشن جوليان-باري وصار زين المريض ورا كم شهر إجاك هم another relapse وصار زين، ورا كم شهر إجاك هم another relapse وصار زين، هاي الريكارنت ريلابس يعتبروها كرونيك فورم هم يسموه CIDP. أوكي هم يسموه CIDP. أوكي symptoms are both motor and sensory. عادة يبدأ بsensory وموتور اثنيناتهم، مو مثل Guillain-Barré فقط موتور. In other respects, this neuropathy share many features with the common demyelination form of Guillain-Barré. عادة هو يشبه Guillain-Barré بس مجرد كرونيك. شلون أعرفه من الهيستوري صار له فترة طويلة، بعد أفحص المريض ألقى عنده ويستنج ويك وأتروفي، بينما عندك بالجوليان-باري ما يصير ويستنج وأتروفي لأن ما يلحق خلال أيام هو جايك المريض فما يلحق يصير ويستنج وأتروفي. بينما بالكرونيك فورم CIDP تلقى عند المريض ممكن ويستنج وممكن أتروفي، وعامل الوقت هو اللي راح يحكمك حتى تميزه هذا Guillain-Barré لو CIDP. شو التريتمنت مالته؟ التريتمنت هو ستيرويد. هناك ما جبنا طار الستيرويد بالجوليان-باري، بينما هنا راح نجيب طار الستيرويد. فالتريتمنت مالته هو بريدنيزولون نبديله. وايضا انا لازم استخدم فور لونج تايم البريدنيزولون، فمو معقول راح استعمل البريدنيزولون اشهر طويله، لازم اكو فشي يحل محل البريدنيزولون نسميه immune suppression drugs. example azathioprine. فاذا ابدي ببريدنيزولون وابدي ويا ازاثيوبرين، بعدين اقطع البريدنيزولون واستمر على الازاثيوبرين. اكو رول للاي في اي جي؟ يس اكو رول للاي في اي جي ممكن تفيدني.
اكو رول للبلازمافيريسيس؟ يس ممكن تفيدني لانه بهاي الاي في اي جي والبلازمافيريسيس ايضا اطرد الانتي بودي اللي موجوده. اوكي، فاذا هو نفس التريتمنت بالاي في اي جي والبلازمافيريسيس، بس هنا شنو بي ستيرويد، هناك ما بي ستيرويد بالجوليان باري. هاي بالنسبه لمن للانفلاماتوري بروسيس اللي هي اوتو اميون انفلاماتوري اللي كانت ايديوباثيك نعتبرها، اللي هي ديو تو اميونيتي كان اكيوت مالت الجوليان باري، والكرونيك سميناه سي اي تي بي. اجي على الكومونست نيوروباثي اللي هو ديابيتس ميليتس. اذا الكومونست هو شنو هو؟ ديابيتس ميليتس نيوروباثي. اغلبيه اهل الديابيتس عندهم يكون نيوروباثي. نيوروباثي اسوشيتد ديابيتس هذا لازم انت تعرفه، ولازم تفتهم بانه اي مريض يجيك عنده خدر بايديه وبرجليه وصار له فتره طويله لازم تدزه على راندوم بلاد شوجر او فاستنج هيموجلوبين اي 1 سي حتى تعرف بانه هذا البيشنت ديابيتيك لو نوت ديابيتيك. ديابيتيك نيوروباثي عندهم يصير اما بولي نيوروباثي هذا كمان ميكس سنسوري موتور اوتونوميك سيمتريك ديستال لور ليمز اكثر من ابر ليمز. طبعا الاكثريه هو السنسوري عندهم. اوكي، بس ممكن يكون ميكس سنسوري موتور اوتونوميك. يس اوف كورس يصير عندهم سنسوري موتور اوتونوميك، بس هم عاده يجوك سنسوري. سيمتريكال بهاي الرجل وبهاي الرجل يبدون، بعدين هاي الايد وهاي الايد. ديستال اكثر شيء ديستال يكونون. لور ليمز اكثر من الابر ليمز، يبدي بالرجلين اكثر ما يبدي بالايدين، بس ممكن يصعد للايدين. يس ممكن يصعد للايدين. اوكي، مثل ما قلنا موست لايكلي برايمري سنسوري، هو عاده هو يكون اول ما يبدي سنسوري. هذا البولي نيوروباثي. ممكن مونو نيورايتس مالتبلكس. يس ممكن كان يجيك ثيرد نيرف ويجيك شنو يا يجيك مثلا فوت دروب او يجيك ulnar نيرف، فهذا نسميه مونو نيورايتس مالتبلكس اكثر من مكان. بولي راديكولوباثي بلاكسوباثي هاي ايضا موجوده، ممكن يجيك المريض اللي نسميها ديابيتيك امايوتروفي. شنو هذا الديابيتيك امايوتروفي؟ يجيك المريض يقول لك دكتور الم عندي بالثاي مالتي انتيريور ثاي، الم قوي عندي، تجي تفحصها تلقى صايره ويستنج عند الانتيريور ثاي مالته. اوكي، فاذا هو بروكسيمال يكون عاده بالثاي مسلز تتاذى اللي هي بيلفيك جريدلز اند ثايز. اوكي، وحده ممكن اثنين، فنسميها ديابيتيك امايوتروفي. اوكي، ثوراكو ابدومينال راديكولوباثي يكون عندي بالتشيست وبالابدومين الراديكولز مال النيرف. اوكي، اذا النيرف روت شو يصير عندنا؟ يصير عندي بيها كان يكون هي ممكن تكون نتيجه ديمالينيشن او نتيجه انفاكشن بالنيرف يصير due to vasonervorum involved by diabetes، فيصير عندي مثل chest pain بالجهه اليمنى او الجهه اليسرى او abdominal pain. فأنا شايف كيسات هواي يجي هو ألم بصدره، وهذا الألم persistent pain هذا الألم، فأنت صح after exclusion of cardiovascular cause، بس لازم تحط ببالك أنه الديابيتيك هم يسوي هذا chest pain persistent chest pain due to what thoracoabdominal radiculopathy. mononeuritis simplex لا ممكن نيرف واحد ينضرب، مثلا peripheral كان يكون ulnar nerve او الميديان نيرف او الراديان نيرف او اللاترال femoral cutaneous نيرف، نسميها هاي ميرالجيا باراستيتيكا. يعني شنو يجي اللاترال سايد مال الثاي يقول لك دكتور اكو خدر عندي الم باللاترال سايد مال الثاي، فتبدي انت ماكو ويستنج بس اكو شنو عندي بس الم، فتلاحظ بانه هذا هو distribution مال lateral cutaneous nerve نسميه. اوكي، فيسموه lateral femoral cutaneous nerve lesion او ميرالجيا باراستيتيكا يسموها. سياتيك نيرف ممكن انفولد، بيرونيان نيرف فوت دروب يصير عندهم ممكن، وكل النيرفات معرضات للانفولفمنت. اوكي، بالديابيتس. كرانيال نيرف يس ممكن ينضرب بكرانيال نيرفز. اوكيلوموتور اكثر واحد ينضرب، يجي ورا الابدوسنت السادس ويجي ورا تروكلير. فهواي من الناس تجي باو عنده صاير توسس، تفحص تلقى عنده ثيرد نيرف بولسي. اول سؤال يصير عندك سكر ولا ما عندك سكر، او 6 نيرف بولسي، هاي اذا تقول له عندك سكر ما عندك سكر، او يقول لك دكتور من دا انزل الدرج دا يصير عندي ازدواجيه، لان ابو التروكلير ما يقول لك اياها بصوره واضحه، من دا انزل او من ابو علي جوا يصير عندي ازدواجيه، فتفكر بانه هذا تروكلير نيرف بولسي.
اوكي. اذا هاي يسموه كل اذا يسمونه نيورايتس سمبلكس واحد. فيشل نيرف ينضرب ايضا فيشل نيرف، واي نشوف ديابيتك يجوك فيشل نيرف فديو تو وات ديو تو ديابيتس. اوتونوميك هنا عندنا المشكله خاصه هي بالميل تكون اوكي اللي هو امبوتنس، فيجون خطيه هواي من عندهم الديابيتك يجون فيلر اوف اركشن، الايجاكوليشن ما مشكله بيه بس ما عنده اركشن يصير عنده، فالباراسمباثيك ينضرب به، فهي مشكله عالميه حقيقه اللي هي diabetic induced impotence due to neuropathy. Okay, autonomic neuropathy. Okay, thank you very much. أتمنى استفاديتوا من المحاضرة. أي سؤال I am ready to discuss in the INLE.